بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبنا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. هيا اليوم بدلنا الموضوع، اليوم ما ديتكم معايا الكراج. اليوم رايحين نديرو حلويات العيد 2024، حلوى بريستيج وبنينة وسهلة، وهذه الكمية وكل درناها بنص رطل مارغرين، 250 غرام مارغرين. درنا الكمية هذه وكل كما راكم تشوفوها فيها طاحت لنا حتى 60 حبة، وصدقوني ذوقا وشكلا كما نقولوا، و كما نقولوا تاع عيد تاع مناسبات، ثم تقدري ديريها في اي مناسبة. شوفوا الاشكال تاعها، شوفوا نقسموا. اول حاجة بغيت نقسم معكم الحبة باش تشوفوا الحبة كيف خرجت معنا. شوفوا كيف راهي من الداخل، تجي خفيفة وتقرمش وبنينه. ها شفتوها، درنا الفيريرا روشي. نقولوا بسم الله وعلى بركة الله ونبداو. اول حاجة واش عندي؟ عندي 250 غرام مارغرين. هذيك الكمية دارت 250 غرام، قلت لكم ندير لكم حتى فوق 60 حبه. درنا قرصة ملح، مغرفه vanille كما راكم تشوفوا. هذا l'arôme تاع اللوز، درت العطر اللوز، ودرت يجي كاس كاوكاو محمص ومرحي شوي خشين. هذه العجينة نخلط كلش مع بعض كما راكم تشوفوا هكذا، نخلط كلشي مع بعض. وعندي زدت هنا شو كاوكاو جاني puisque ما كيلش بالكاس، كيلت بالمغرف جاني قليل. وعندي نص كاس زيت، نص كاس زيت في 250 غرام، نص كاس زيت، نص كاس زيت درت له نص كاس سكر احرش ماشي رطب، خاطرك رايحين نديروها بالشيكولا، ما نديروش العجينة حلوة بزاف. نخلط كلش كيما راكم تشوفوا حتى يتخلطوا لي الحوايج. زدت درت 3 بيضات مجمولين، بياض وصفار، درت 3 بيضات. نزيد نخلط كلش مع بعض كما راكم تشوفوا، هاني نخلط غير بيديا هكذا، هما يتخلطوا الحوايج يسمى في بعضهم مليح. نشوف كلش تخلي في بعضها مليح. درت 3 مغارف تاع عشاء كاكاو، كاكاو يكون لازم من النوع المليح. هذه البود كما نقولوا شوفوا تاعي هنا ماهوش هذاك الكحل المحروق، وماهوش هذاك اللي يجي واحد la couleur هكذا يجي شغل مسخ هكذا. هذا كاكاو النوع الرفيع. شوفوا la couleur تاعو كيفاش خرج كي درت العجينة كيف خرجت لي. دوك واش راح ندير؟ راح نبدا نلم بالفرينه. دوك يبدا يتلم ويبدا يتغربل كيما نقولوها. دوك الكمية الفرينة هذه دات لي قريب كيلو، نص رطل دار لي قريب كيلو، دا واحد 850 غرام مقاري فرينه. ونديرو شكارات كيس تاع خميره الحلوى، شكاره واحدة كيما نقولوا، ونخلط كلش نلم بشوية. هيا على الاول كنت ندير وحدي، ومن بعد كانت امينه معايا في الكراج، يسمى ولات قلت لها روحي ديري لي، انا نحكم القصعه ونخدم وانتيا ديري لي وتغربلي لي. هي تغربل وانا ندير. ساعات نشوفوا نولي نلم العجينة، قلت لكم هاني نلم فيها حتى نتحس نشوف القوام تاعها تلمت مليح، ونشوف القوام تاعها مليح. ما ديريهاش يابسة تدقدق ما تقدريش تخدميها في ال moule، وما ديريهاش جارية بزاف تلصق في اليدين. ديريها كيما نقولوا حق ما تتحكمي فيها برك. قلت لكم نص رطال ديري قريب 850 غرام فرينه، هي حسب الفرينة، كاينه الفرينة اللي تشرب، كاينه من الفرينة ما تشربش. شوفوا انا كنت نخدم بالسفينة، وخدمت بسيم، خدمت تسمى بانواع الفرينة اكل. ومن بعد هذه لقيتها promotion شريتها، هذه في الصيف لقيتها promotion شريتها. كي جربتها لقيتها ما شاء الله تصلح لجميع انواع الحلويات. شوفوا البقلاوه تاعها واش تجي مليحة، تجي تهبل، ورخيصه. دير شكاره تاع كيلو ب 4500، واسمها الكوثر. واحد الفرينة ما شاء الله، انا دوكا راني نخدم بها هي طول. شوفوا العجينة تاعي هنا خلصت لم العجينة تاعي، هاي شوفوا كيفاه خرجتها، شفتوا كيفاه هاني نعتها لكم. نحطها تستراح واحد ربع ساعة ولا 10 دقائق ولا المهم، ونولي نخدم بها. هاني كربعتها، شوفوا كيفاه تخرج معكم، شفتوها. عندي les moules، دوك جبت les moules. واش جبت؟ عندي 3 انواع تاع les moules. عندي هذوك تاع les tartelettes صغار، هذوك جايين على شكل بابور، وعندي هذو تاع نصف دائرة تاع السيليكون، هذو انا نخدم بهم بزاف. سما هذا الموديل مطلوب عندي بزاف، سما اللي يجي commander tellement مليح وبنين. وعندي هذوك تاع كيما كيفاش نقولوا كيما تاع الكعكات، هما صغار شوية على تاع الكعكات، ماهمش كبار. حبيت نعت لكم بعجينه وحده واش تقدروا ديروا ب la pâte هذه، ومالفه نخدم بها موديلات اخرين، ماشي شرط ديري بها لازم هذيك la pâte ديري بها هذاك ال modèle. tellement انا عندي les moules نوع فيها. هذه la pâte تجي تقرمش ومبسه وملمومه، صافي تقدري تنوعي بها تاع الشيكولا، تقدري ديري بها اي نوع، فهمتم؟ ها انايا خدمت العجينة وكنا نخدموا ال moule، نعمروه ونزيدو ونحطوه يطيب ونزيدو نخدموا الاخرين. شوفوا هنا كيف درتهم، نعمر ال moule تاعي كل ومن بعد نسقمهم بال coupe-pâte، فهمتوا؟ وما تنساوش اللي شفنا اول مرة مرحبا به في قناتنا، يديرنا اشتراك، وما تنسوناش تعليقات تشجيعات. نتوما كيما نقول لكم، نتوما عليكم بالتشجيع وانا عليا بالمزيد. اليوم انا بدلنا، خرجنا من الكوزينة مرة رحنا ديتكم معايا وين نخدم، سما الكراج تاعي، بدلت لكم الجو. رحت عندي شوي commandes تاع الناس، قلت والله غندير لكم وصفات للعيد هادو، ان شاء الله الخطرة الجاية نديرو مع بعض مقروطك. انا كي خلصت هذا الكاطو بسست المقروط وروحت، يسمى خلصت الخدمة تاع الكاطو هذا، عندي commande تاع ناس كيما نقولوا، وليت بسست المقروط تاع العيد وروح وخرج، يسمى كيما بسست كمية كبيرة تاع البيع، ماهيش ديال الدار، فهمتوا؟ ان شاء الله نديرو مع بعض فيديو مع بعض باذن الله الكريم. هاي هنا وليت درت في ال moule، في les moules الاخرين. شوفوا انا les moules هادو شريتهم جدد، مسحتهم برك واستعملتهم. من نقول لكم كي تخدموا في les moules، شوفوا شفتوا ال moule تاعي تاع السيليكون كيف راه محروق. من الاحسن ال moule قد ما يتحرق لك قد ما يخدم لك، فهمتي؟ قد ما يجي حاجته طايبه مليح وتجي ثقيلة، فهمتي؟ من الاحسن كي تخدمي كيما les moules هادو، دوك انا غسلتهم ومسحتهم وطيبت فيهم، كي خرجتهم من ال four ما مسحتهمش، كي نحيت لهم الكاطو خبيتهم طول، ومن بعد كي نبغى نخدم بهم نمسحهم هكذا برك، ما تغسليهمش، امسحيهم وعاودي اخدمي فيهم باش ما يزنجرولكش، وباش قد ما يتحرقولك قد ما تجيك كيما نقولوا خدمتهم مليحة. هنا راح نديرو هذيك Ferrero Rocher، وهذو les rochers، والاخرين سميوهم كيما تحبوا، يسمى ما علاباليش كيفاش تسميوهم، les barquettes ولا كيما تحبوا سميوهم. les rochers ثاني جاو ما شاء الله شكلا وذوقا. شوفوا واش درت les rochers، واش درت لهم، ندير كاوكاو، ندير حربوش تاعي ومن بعد نمرقدو في الكاوكاو ونديرو في ال moule ونطيبو، فهمتوا؟ ها شوفوا كيف راني نخدم، نخلص الحبة، نخلص ال moule تاعي ونوليو ساعتك نحطوهم يطيبوا ونوليو مع بعضهم. ما نساوش نشاهدوا ونستغفروا وندعيو لخاوتنا فلسطين، ما رانا في الايام المباركة ان شاء الله، في هذو في الايام تاع الاواخر دعوات مستجابة ان شاء الله. ندعيو ربي ان شاء الله يحل مشكل الكاش اي واحد ان شاء الله، ربي اللي عنده حاجة في قلبه يتمناها ربي يرزقه ان شاء الله، يعطيه بالخير ويكمل له بها ان شاء الله. يا ربي يشفي كل مريض، يروح كل غريب، ان شاء الله يا ربي اللي عنده حاجة بالخير وكل يقضيها له ربي. ها شوفوا هنا يعني moule انا خلصنا، انا درت معكم هذو ومن بعد تكملت. ها هنا الكاطو تاعنا طاب، شوف كي طاب نقلب برك يطير، ما يتكسر ما والو، بصح كي تاكل تقولي يابس، بصح كي تاكلي تلقيه في الفم رطب طري ومبسس ويقرمش، فهمتوا؟ ها هنا هذا ال moule تاع نصف دائرة، هذو راح نديرو Ferrero Rocher، فهمتوا؟ وهذاك والاخر نديرو قلنا les rochers ونديرو les barquettes. هاو هنايا وجدوا معنا، شوفوا les moules تقلبي برك يطيروا، puisque العجينة تاعنا ناجحة باذن الله 100%. ها شوف كاين حتى اشكال، انا درت هنا عجينه صغيرة، نقول لكم ليه درت هذوك، عندي les box كيما نقولوا فيهم 10 حبات، ما حبيتش نكثر، يسمى درت quantité صغيرة برك، على بالي بلي طيح لي 60 حبات تكفيني، فهمتوا؟ هاي هنا واش جبت شيكولا تاع الطلي تاع الخبز، درت عمرت الحبة تاعي وندير في النص حبه noisette، حبه noisette تكوني قليتيها في شوي زبدة اختيارية، يسمى كي تحبي تقليها في الزبدة تجي خير وخير، وكيما تحبي ديريها ديريها طول. هاي نخلصها، هادو les barquettes. نزيدو نعمروهم. Ferrero Rocher درنا لها الجوز، لوز، noisette، راحت الهضره، noisette. و les barquettes نديرو لهم الجوز. ها شوف، نعمرو نكملو كلش مع بعض ونوليو. ها شوف، هاي دوك واش راح ندير؟ راح ندير ال glaçage. انا نخدم بدادا فيجيكاو، نخدم بها. هذه خدمتي، كنت نوجدين مليحه، بصح نقول لكم هذه ليه نخدم بها. انا نخدم بها بنينه par rapport للوجدين، تسقام خير من الوجدين. الوجدين تسقام غالية كيما نقولوا. هاي حطيت الشيكولات ذابت لي في حمام مريم، حمام مائي كيما نقولوا، bain-marie. ها ومن بعد هي ذابت، انا جبت الحبة تاعي وندير لها ال glaçage ونحط لها من الفوق الديكور. هذا ما كان، ونخليها تنشف. شوفوا كيف راني ندير لها في الديكور باش ما تديريش الشيكولا بزاف. شوفوا الشيكولا هذه انا خرجت لي كحلة هكذا. شوفوا، انا كي درت لها حمام، انا في المقطع هذا ما درتوش، كي درت حمام مائي طارت لي قطرة فيها. ومن بعد هي كي طير لك فوق قطرة في الشيكولا تولي تتلم، انت تقولي خسرت فزت، هي ما فزتش. انت واش تولي ديري لها؟ تولي تهزي ال batteur وتخدميها بال batteur وديري لها شوية ما بارد وتخدمي حتى تتحصلي على القوام هذا. اي وحدها كي تخدميها بال batteur تولي تتحل، هي تجي هكذا خفيفة وتجي كي تعودي تاكلي في الحبة ما تلقيهاش يابسه، يسمى تقدري تاكليها وتجي مليحه. يسمى في ال glaçage هكذا. بصح في ال Ferrero Rocher عسيها، ما تخليش، لازم ديريها naturelle، يسمى ديريها طبيعيه، ما تزيدي لها ni حليب ni ما ni زيت. هذه انا زدت لها، وبعد زدت لها الماء والزبده، خرجت تبرق مليحه. ها الديكور، درت نص حبه جوز وجبت العفسة هذه تاع عيد سعيد درتها من الفوق. كي تروحي تشريها تقام لك هي اكثر من حبه الكاطو. ها هذا الاول خلصناه، دوك نوليو للثاني. ها دوك قبل من نوليو للثاني جبت عندي لو la finition، نحيه نطيشو لهيه ونولي كسات كندير الثاني. جبت les nappes وجبت les caissettes ونديرو في les caissettes. شوفوا واش جا به، جا présentable تاع الصح، جا ما شاء الله. ها در نخلصو هذا وباه نفينيو الاخر باش تخلينا البلاصه. ها شوف كيف راني ندير. شفتوا كيف رانا نديرو في دوك راني راح ندير Ferrero les Rocher. هذاك ال glaçage بديت زدتلو كاوكاو، يكون قلنا الكاوكاو مكاسي برك، ولا اللي حاب يدير مكسرات خير وخير، يجي ألذ وأبن. ديري مكسرات خير، كاسيهم ولوحيهم اي نوع تاع مكسرات. جبت هذوك كعكات تاوعي، هذوك اللي درتهم تاع les Rocher ولوحتهم في الشيكولا. هنا طايبين وواجدين، نغطسهم الكل في الشيكولا يتكلاصاو، ومن بعد نوليو كسايت كنشوفو واش راح نزيدو نديرو لهم. ونشوف بلاصة اللي ما فيهاش ال glaçage واسمو نغطيها، فهمتوا؟ ما تنسيونيش بتعليق، ب j'aime، partage. انتم ان شاء الله تشجعوني، قلت لكم وانا نعطيكم جديد، وعندي وصفات ما شاء الله. هاد الايامات ان شاء الله نخرجوا من الكوزينة، نديكم معايا طول الكراج، نخدموا طول من الكراج، خاطرش الاخر شوي كي تعود عندي الخدمة. انا كي نروح من الكراج نخدم هكا، ندير تاع خفيف برك، حاجة نكون وجدت la soupe ولا شربه، ولا نجي نروح ندير حاجة خفيفة برك صافي، ما نقدرش باش ندير معكم فيديوهات، فهمتوا؟ هنايا واش درت؟ زدت حطيت، نحيت هذيك الشيكولا الاولى، غسلت الطاوه مليح باه ما تقعدليش، باش ما تزيدش هذه تلملي. درت شيكولا جديدة. شنو الشيكولا؟ انا نخلطها، نخلط تاع الحليب وتاع الكحله. تاع الحليب تمد لها البنه والكحله تمد لها المرارة، تجي واحد الشيكولا ما شاء الله. ها هنا ندير في الديكور كي نشوفوا معنا. جبت هذاك الكاغط تاع الشيكولا اللي راح ندير بيه Ferrero Rocher، قطعت شوية درتو على الحاشية، وندير هذيك الورده ديكور. هذه كيما تحبي، تحبي ديكوري موديل اخر ديكوري. ها شوفوا الحبة تاعنا كيف خرج. على الاول درنا هذو les caissettes، ومن بعد ما خرجوش عليا، ورحت حوست من هي في الارشيف تاعي لقيت les caissettes اخرين درتهم، جاو قدو قد قد. ها شوفوا كيف رانا نديرو. وهنا ما درتلوش ticket تاع Ferrero Rocher، ومن بعد كي درت في ال Ferrero Rocher فضلوا لي زدت درت لهم، جاو ما شاء الله. ها بالصحة والهنا على موالي. même انا نديرو للدار في العيد هذا، خاطرش ولادي يحبوه بزاف. هاي هنا الشيكولا ذابت لي، ما زدنا لها والو الشيكولا، زدنا لها شوي كاوكاو ولا مكسرات وخلاص. هنا نجيب حبه الكاطو تاعي ندخلها في الشيكولا ونسيسها باش ما تتحليش، و toujours كي نحطها من التحت، ما نحطهاش من الفوق. نكملوهم كامل ونوليو كسا نديرو الديكور مع بعض. شوف نكملو الحبات كامل. هاي هنا خلصناهم كملناهم. نشفت الشيكولا تاعنا. هنا ما درتش الحديد، درت طول tapis، خاطر كان ديري الحديد يطيحوا لك تفزد لك الحبة. نغطيو الحبة تاعنا بالكاغط، نجيبو ticket تاع ال Ferrero Rocher نحطوها مع بعض. هذه made in Algeria، صنعت في الجزائر، ماشي ال Ferrero Rocher تاع كيما نقولوا تاع فرنسا، فهمتوا؟ بصح والله تاكليها غير ما شاء الله، تجي ما شاء الله. نكملوها كامل ونعت لكم النتيجة ونعت لكم الكمية. ها شفتوها، نزيدو نخبي وحده مع بعض، نغطي وحده مع بعض. شوف شفتوها، وقيلا درت معكم كلش، انا نحسب درت معكم غير 3 حبات ولا 4، لقيت روحي درت معكم كلش. هاي كم ما كملناش. هاي هناك هاي النتيجة تاعنا. شوفوا الكمية اللي دارتنا والنتيجة اللي دارتنا، جات ما شاء الله. شوفوا نعت لكم النتيجة من الداخل. كنت قسمنا على الاول وحده تاع les barquettes، دوك نقسمو تاع ال Ferrero Rocher. شوفوا كيفاش جات من الداخل، تلقاها معمره بالشيكولا، تلقاي داخلها noisettes، تلقاها من الداخل تقرمش، والشكل تاعها يشهي. شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا رب. ها شتوها، ما تنساوناش بتعليقات بتشجيعات، وما تنساوناش partage. نتوما قلت لكم نتوما عليكم بالتشجيع وانا عليا ان شاء الله بالمزيد. ها زعما جيت نديكوري ونصور، هو كراج يبقى كراج يسمى من هي معلقه. بالكم شي داك الخيط فيه الكشور تاع التشينا، نشرتهم ونرحي. كي نبغى ندير مقروط، كي ندير هكذا مسكوتشو les tartes، ندير الغبرة نرحي.